الو ادريس حبيبي، عندنا خوش صيده، تعال حتى نشتغل انا وياك. يلا بتاني كان بالمكان نفسه، تعال. حبيبي مهدي، شنو الجديد؟ حبيبي ادريس، جاي اشوف هاي القلعة واللي تشوف الوساخه، ترى هاي بيها فلوس يا ابو فلوس، وهاي محلات عملاقة نشتغلها انا وياك ونبوك على حب الوطن. يلا مشينا. لا، انا ما اقدر ابوق وياك لان انت علاس. لك بابا، انا يايم علستك، امشي وياي راح تستفاد شغلات كلش راح تعجبك. لا استاذ، انا ما اقدر ابوق وياك. انت بكيفك تروح وياي، لا وحق الحسين ادفنك هنا. صار استاذ. امشي امشي قدامي. هذا يريدون احطه بالعصابه مو؟ لك بوقه بسيطة ما اجى وياي، خلنا نخليه يبوك وبالاخير اكتله، لان هيك خليه بالعصابه ما تفيد. استاذي تعبت، وين المكان؟ يا اخي ايش قد جبان انت. المهم بعد يا حبيبي، ذاك المكان وصلنا له، المكان هو كرفان بس فيه مليارات. مشينا ادريس حبيبي، هذاك المكان هذاك كرفان، تو علي تلقى بيه فلوس يا بفلوس، ولك حصة. بس تعطيني من الحصة؟ انا اكيد اعطيك، امشي. انا خايف منه بس لا لازم يبلغ علينا. خليه يجيب الوصية عليه، خليه يجي اكلت له حلال واخلص من عنده. ادريس وين صرت؟ هذا علي وين؟ يا سيدي. وصيتك علي جبته؟ راح اعطيك المقسوم، تعال وياي. العلاقة وصارت بيدي وردته جابه، خلنا كتلة حلال هو اخلص منه. هذا نايم، خلنا خنقه حتى اخلص منه. لا سيدي لا.